الحلة، سلمان جا من امريكا. يا راس الحلة، سلمان جا من امريكا، سلمان جا من امريكا يا راس الحلة. حزول. ايوه العوض. ده سلمان اخو هناي. وحمدان. اخو حمدان. هاي. راح تعالى نشوف هذول جا كيف انه من امريكنا. والله الجنة ده محظوظ حظ. تعرف الجنة ده لما جانا هناك في الحلة قال جاء اللطري، احنا قايلين انه مرضا جديد، بقينا لا بنناغمه لا بنهبشه ولا بنسلم عليه سلام الله. ده قلنا يمكن عادينا، وريتنا كان هبشناه وعادانا ذاته يا اخي. طيبة لحياة طيبة.